احنا رجعنا الحين معاك اخوي الصيدلي نواف الحربي، ومشكور دائما على جهودك وجهود الشباب في وزارة الصحة، إدارة التفتيش الأدوية وشؤون الأدوية والتجهيزات الطبية، على الجهد اللي هو تحاولون المستهلك او المواطن. نعم الكريم، هذه اعشاب طبعا، المرأة مستهدفة، هذه كريمات للجلد. شوف شلون يحطون فيها ادعاء طبي، اذا تشوفه هني موجود شلون صاير لتسمين الارداف والفخذين، وهني لتكبير ونفخ الوجه، فهو يحمل ادعاء طبي. طبعا هذه من الامور الغير كان عندنا محاضرة عن التجميل والبوتكس والامور هذه الاشياء. هذه الاعشاب اللي موجودة بالسوق. طيب هذه ما زال يروج لها بالمحلات طبعا ولا ممنوعة؟ الترويج موجود في الاماكن غير مرخصه، يعني الصيدليات ما فيها نهائيا هذه المنتجات، ما فيها، ولكن موجوده وين اخوي؟ في الاماكن الغير مرخصه مثل الاسواق الشعبيه او بعض المحلات. احنا شفنا في محلات ترخيص تجاري عباره عن هدايا وكماليات، ولقيناها تبيع هذه المستحضرات وقاعدين نسحبها. تحتوي على ماده السوبترامين القاتله، تم ايقاف الماده في عام 2010 لانها ماده تشتغل على النخاع الشوكي السباينال كورد، تمنع مصدر الشهيه، بالتالي صح فعلا في ضعف راح يكون في البنيه، ولكن يؤدي الى حالات مرضيه، ومثل ما شفنا سمعنا عن حالات تم يعني موتها، ومضاعفات طبعا، مضاعفات كثيره. سمعت انا في اشياء مسرطنه وغير مسرطنه طبعا او دود. نعم. طيب السؤال الاخير اللي انا من اول ما فضلت حضرتك وشرحت لي، بالنسبه وين يروح المستهلك اذا هذه كلها موجوده بالسوق؟ يعني خاصة الحريم اليوم ما يسمعوا الحكي، ماكو فايدة، لكن شو نسوي؟ نحاول تقديم النصيحة. التوجه حق الاماكن المرخصه، يعني الصيدليات تعتبر مرخصة، العيادات مكان الاستشاره الصحيحه والتوجه حق الاماكن المرخصه. في كنترول يعني على الصيدليات، حتى لو باع اعشاب في كنترول، لو باع مثلا اشياء تخص في المقوي الجنسي بتاتا ما تبيع هذه المستحضرات، ما تبيعها لان هي عارفه ان القانون ما يسمح لها في البيع، كتفتيش عليها تخصص. نعم. لكن كماده وهذا ما لها علاقه. حتى الماده يدرون ان فيها مواد هذه بما انها غير مرخصه من قبل وزاره الصحه فلا يحق لها بيعها، فهم ما يبيعون. طيب هالشركات اللي تبيع هالشيء برا، هذه ما تعتبر شركات، تعتبر محلات غير مرخصه. لا المصانع اللي في الخارج تسويها، اللي تصنع هذه. نعم. سؤال جميل. يعني قد يكون في بلد عندهم سوق واحنا ما عندنا سوق. في بلد المنشأ قد يكون مرخص يبيعونه عندهم، ولكن احنا اليوم في الكويت نقول عنه ممنوع. ليش؟ لان احنا ماشيين على اللوائح العالميه، وهذا الشيء صحيح في وزارتنا، لان احنا نقول هذه الماده محرمه، فكيف تحطونها انتم؟ صح، لما يكون في حظر من منظمه الصحه العالميه بان هذه الامور لا تتعاملون فيها، حتى يصير في منع من بعض الخضار من بعض الدول، لا تصدرونها حق دول اخرى ان فيها سرطنه او فيها مشاكل. ودليل عليه اخوي الكريم، يعني اذا كانوا هم قاعدين يبيعون شيء صحيح وسليم كان ممكن يرخصونه، ولكن يدرون ان الوزاره ما راح ترخص لهم اياه لانه مواد ضاره، فبالتالي هو ايش قاعد يسوي؟ قاعد يهرب المنتجات. يعني الباجي على الله ثم على الناس، اللي تقتنع ان هي مثل ما يقول المثل، المستهلك لازم يكون ايضا خبير على الشغله هذه، يعني لازم يبلغ ان في امور قاعد تنباع برا وسمع يعني عنها انها زينه، لازم يبلغ ان انا والله صارت معي الحاله، بنتي اخذت هذا المنتج وتعبت، بنتي سوت يعني تحضيرا من هذه المنتجات اللي ساعه شفناها وصار فيها تشوه، صار فيها حساسيه، فيها مضاعفات، تبلغ عشان نقدر احنا نروح حق المكان اللي هي شرتنا عنده، وبالتالي نقدر نحد من العمليه. يعني شكر خاص لك اخوي الاستاذ نواف الحربي على المعلومات الطيبة، ونصيحة اخونا نواف الحربي ليس بمقدار مجال عمله ولكن بمقدار مجال الانساني. يقول يا جماعة لا تسترخصون ولا تستغلون العملية في الطب وفي العلم، مو في الفهلوة، وبعض المصانع هذه تكسب ملايين وانت تكسب ملايين الفيروسات والاشعة تحت الحمراء وفوق الحمراء ما يقولون، وجراثيم، وتقعد تعالج بملايين الدنانير ما تسوى عليك، على اساس والله حاطت لك اختي حاطه مثلا حنه ولا شعر صبغه من نوع مغشوش او في زياده، او انه مستعمله تخسيس او شامبو يعني في دائما طلاء اظافر او حمره. بالضبط. فهي ترجع الى الصيدليات في الكويت المرخصه، شنو موجود عندها ممكن يعني تشتريها عقب ما تسأل إذا لها وكيل معتمد بالدولة، لأن الدولة محترمة هالشيء الإنسان وصحته، فدائما تكشف على الأدوية هذه وما تدخلها. فاللي يبيع من تحت الطاولة، حتى بعض الصيدليات ممكن يبيع مخشوش وكذا تحت الطاولة، ولكن إن شاء الله البنات يخافون على أنفسهم أكثر ما يخافون على جمالهم. شكرا.
بارك الله فيك.